الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والصلاة والسلام على النبي المجتبى المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. أيها السادة الكرام والعلماء العظام وإخوة الفهام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا قدس لن يصلوا إليك بجمعهم حتى وسد في التراب دفينا، وأصدع بملكية القدس للمسلمين دون ملامة، فأبشري يا قدس وقري منه عيونا. إخوتي الأفاضل، لا يزال التاريخ يحفظ في صفحاته عدة غزوات وحروب كانت نتائجها حاسمة في تغيير مجراه، ومنها معركة حطين، حين قام ابن هذه الأمة بثورات كارثة وهجمات متواصلة حتى انهزم الصليبيون هزيمة قل نذيرها في التاريخ، فكأنما أعلن صلاح الدين الأيوبي أن الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، مجموع الكفر قد اجتمعت لتهزمنا، لن تهزمنا. أيها الكرام، فإنها قضيتنا نفديها بالغالي والنفيس، ولا نبالي بالنبيل والرئيس، لأن دماء المسلمين سالت في التأسيس، وأزمجر قائلا بأننا لن نتركها ليهودي خسيس، فإن للقدس مكانة عظيمة في نفوس المسلمين، وأهمية مناطقة السماء في قلوب المؤمنين، لأنها أول قبلة كانت لنا، ولها رسول الله ليلا قد سرى، وصلى بجم الأنبياء إمامنا، ودعا إليها أن نشد رحالنا، فكما النبي نبينا كذا القدس قدسنا ولا لغيرنا. وأخيرا أقول: فلتخبروا جيش اليهود أنا سنبعث من جديد حتى نسوء وجوهكم، ونحقق النصر الأكيد بعقيدة لا تنحني وعزيمة لا تنسني. سيهزم كل أولاء اللئام، وهذه البقاع عليهم حرام، لأن القدس لنا لا لغيرنا. وعليك يا قدس منا السلام، وعليك يا قدس منا السلام، وما علينا البلاغ.